اليوم ميمتي باش تعطيكم وصفة أكلة تونسية يطيبوها كان التوانسة في العالم الكل، وهذه باش تكون وصفة عصيدة الزقوقو التونسية مع ميمتي. قولوا لنا انتم منين تعملوها بنفس طريقتنا ولا؟ هو خذينا كيلو زقوقو حاضر، حطينا فيه 3 لترات ماء، حليناه بيتناه في ال frigidaire. ال mélange نتاعنا باش نصفيوه في غربال الدقيق كيما تراو ميمتي عملت، وال déchet هاكا نحطوا له نص لتر ماء ونعاودو نصفيوه مرة أخرى، يعني en total على الكيلو حطينا 3 لترات ونص ماء. بعد ما نصفيو الزقوقو نتاعنا باش نزيدو الفارينة، هذه مرحلة مهمة. فارينتنا لازم نحلوها بالباهي في الماء متاعنا كيما تراو ميمتي تعمل توا. بعد ما نحلوها نصفيوها في غربال الشعر باش نحيو الكعابر الكل كاية، نحيو ال déchet الحرش نتاع الزقوقو. ميمتي في طريقتها تحب تحط السكر من اللول، نحن حطينا 700 جرام على خاطر نحبوا العصيده متاعنا حلوة، وانتم بالطبيعة حسب الذوق متاعكم تنجموا تنقصوا في السكر. رد بالكم العصيده نعصدوها على نار هادية يكونش تكعبر لكم، كان غلبتكم بدات تكعبر هبطوها من النار وعصدوها اللوطه ونحيوا لها الكعابر. توا كي تراوه تبقبق كيكة معناها طابت. نحن.